استاذ سمير ليش قلت تحكيها؟ خاف هيك نوع من البنات تحب الرجال الثقيل. خلي بطل خفيه وضحك وسوالف تعبانة وتعامل وياها رسميات. ست ساره؟ نعم استاذ. كل الامور تمام، بس منتظرين الموافقة حتى نصور. تمام، بالنسبة للموافقه راح نحصلها اكيد بتليفون، ويجوز باكر نطلع نصور. ان شاء الله. عاشت ايدك. من رخصتك. تفضل. ليش جديد عامل؟